اهلا اهلا يا حلوات، صحاباتي الغزالات، صحاباتي البوكوزات. نبداو الفيديو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. واختي واللويزه والكريكي الفريميجه ديالتي، توحشتكم بزاف بزاف. ما تنسينيش اختي بال like وال commentaire ديالك، تيهمني وكيحفزني باش نحط فيديوهات. البنات رانا كنعكز الكبيدات ديالي، لاباس عليكم بخير؟ شكرا للبنات اللي كيسولوا فيا، الله يحفظكم يا البنات. اليوم اختي غنبدا لكم بالحداقه. يا اختي هذا ال produit صراحة top، نهار خرج في بيم وانا كنشري، يعني من زمان، يعني هذا ال produit راه كاين في بيم البنات، خطير زوين. مع العلم البنات انا البوطه ديالتي هذه مع ال noir، يعني اللي عندك بوطه كحلة البنات ما تبقاوش تستعملوا لها les produits بزاف، استعملوا اوني عادي، لحقاش كتبهت البوطه، ما كتبقاش عاطيه ديك الكحوليه ديالتها، عن تجربه البنات. وحتى الثلاجة ديالتكم ما تبقاوش تمسحوها ب les produits بزاف، فقط بالخل او الماء ديال الزاج، يعني كتبهت. الا كانت عندكم في اللون الرمادي راه كيمشي لها اللون. هنا البنات هاد ال produit هذا كنديرو مرة في 10 ايام، في 15 يوم، يعني ما كنديروش يوميا. ملي كنشوفها تعلكات ليا شي شوية وصعيب عليا باش نحيدو كنديرو. وهذا الروتين ديال اليوم غيعجب البنات صحابات الروتين. هنا البنات كنوريكم هذه شريتها من عند 5 دراهم، صراحة زوينة زوينة بزاف البنات. هذه قلت غادي نشريها وغادي نديرها في البطاطا هكا، لا بغيت نديرها شيبس باش ما كضربيش يدك مع هذيك l'appareil، زوينة تبقى غير ديال البطاطا ولا ديال الخيزو غديريه effilé، كتجي زوينة صراحة. وهنا البنات كنحك البوطه كيف ما كتشوفوا، البوطه تتبقى دائما نقية، فيما كدوري كدوزي عليها اختي، ما كتخليهاش تتعلق فحال هكا. وهنا البنات صافي نشفت البوطه ديالتي، وها انت لك اختي على الحداكه. شوفوا بوطتي ولات كتشعل كتشقشق يا اختي. ها انتم الا ما كانش البوطه هكا ما كيبردليش الخاطر، ضروري خصني نحكها ونهردها وتغسلي وتصايبي داكشي البنات، عاد كيبرد لي الخاطر. وضروري هاد ال produit البنات من ليغو، لحقاش راه واعر بزاف بزاف، كيرد لي الدين، ما نعاود لكمش البنات. ومن مور هاد البوطه او الشقة ضروري تكافئي راسك بواحد ال gommage يكون فاعل تارك. البنات فايته مشاركة معكم ال gommage اللي كندير ليديا، الملحة والحامض والزيت البلدية، او عندك زيت اللوز او فازلين، وكديري بها gommage ليديدات ديالك، الصراحة كيوليو كيشقشقوا في ديك، كيشقشقوا يا اختي وكيشعلوا ليديدات بيضين وهكا رطيطبين. ضروري من ال gommage البنات، راه رجعوا للفيديوهات القدام، رانا مشاركة معكم ال gommage، ضروري اختي منه، ضروري ديريه نهار هي نهار لا وتا كل نهار. من الحاجة اللي ما نفعتك شي ما تضرك شي الكبيده. خليك معايا لاخر الفيديو، نحضروا السيجار ونمشيو نشريو الورقة، والفيديو طويل ونخرجوا ونتساراو، كلشي اليوم غنديروه ان شاء الله. وهذه هي اللحظة اللي كتبغيها كل سيده، واخيرا ساليت. اهلا اهلا يا حلوات، هادو les cigares ديالي والبسيطلات اللي غادي نوجد ان شاء الله، ماشي رمضان غير تشهيناهم وبغينا نديروهم ان شاء الله. وقلت للتذكير نقول لكم البنات شنو كاين هنا في الحشوه. هنايا بنكهه السمك، يعني ما فيهم السمك. هنايا الحبيبة ديالتي فيها غير les champignons، وهذا اش كيقولوا ليه الحبيبة، الثومه بودر والثومه العادية والقزبر المعدنوس والملحه والبزار وشوية ديال الهريسه وشوية ديال التحميره وواحد العطريه ديال البسطيله ديال الحوت حتى هي البنات والصوجه. وكنت شحرت داكشي الصدر ديال الدجاج هو الاول بعدا في المقلاة ديالي. سمحوا لي ما شاركتش معكم، المهم كنت ما غاديش نصور ساعة، قلت علاش لي ما نصورش البنات، كيجيو رائعين هاد اقتصاديين، ماشي بالسمك، يعني غير بصدر الدجاج بنكهه السمك، كانك كتاكلي البسيطلات ديال الحوت الكبيدات ديالي. يعني تيقول لك البسطيله الكذابه وهي هذه الغزالات ديالي. وهنا عندي هذه سلافه كبيرة، هنايا عندي درت ربع كره ديال الفرماج، يعني النص ديالها، الربع ديالها، نص ديال نص الكره هنا حكيتو البنات. وهنا عندي الحامض، طبيعة الحال راه عصرت الحامض ملي كنت كنشحر في هذا الشيء هذا، راه عصرت الحامض ومازال غنزيد الحامض. كيعجبني الحامض على حسب الذوق الغزالات، كتجي ولا اروع، والهريسه كتجي حارة وبنينه. هنا الكبده ديالي غنبدا ندير الفرomاج هنا فوق هذا الشيء هذا كيف ما كتشوفوا. ها نتوما غنبقى نزيد في الفرomاج هكا حتى الاخر وغنخلط كيف ما كتشوفوا، غنخلطوا الخليط جيدا حتى يندمج مزيان البنات. تبارك الله راه درت عرام. شفتوا الغزالات ديالي، غنحرك مزيان، وملي غنحرك غادي نزيد الحامض، غندير عليهم الحامض. وهنا البنات عصروا الحامض مزيان. انا الحاجة اللي ما كانش فيها الحامض بزاف صراحة كتكون ناقصه شويه، تبغي داكشي السيكار ولا البسيطلات كيجيو محيمضين ديك التحميضه. واخا درتو في الاول، يعني انا قلت لكم تقريبا درت شي جوج حامضات كبارين عصرتهم، بقى لي هاد النص درتو في الاخير. هانتوما الغزالات ديالي، دائما انا ملي كنبغي نحضر بحال هاد الشيء هذا كنحضروا ليه قبل، باش لا غدا لي غنجيب غير الورقة ديال البسطيله وغادي نصايب الحشوه، ما كتوقع لها والو. غنجمعها في هاد la boîte هادي، شفتوها كيف ما كتشوفوا، غادي نغطيها ان شاء الله وغادي نخلي تنجيب ان شاء الله بحول الله نجيب الورقة غدا، باش نجي غير نبدا نجيب الورقة نبدا نصايب، ما غاديش يتركني الحال. وغادي نديرها في الثلاجة الكبيدات ديالي كيف ما كتشوفوا، ما كيبقى لها حتى حاجة. هكا كنكون ربحت الوقت وكسبت. هذا ما كان البنات. هذه الورقة ديال البخار كتجي رقيقه كطيب على البخار، شوف ما شاء الله. وكاينه حتى العادية، اللي بغى العادية واللي بغى البخار. كتجي مقارمشه هذه، كتجي زوينة. وهذه العادية. وهنا بعد ما جبت الورقة البنات، هنا لغدا لي النهار الثاني اللي مشيت جبت فيه الورقة، جيت لقيت الحشوه ديالتي موجودة. صايبت شوية ديال الدقيق مع الماء وقسمت الورقة ديالتي على 4 كيف ما كتشوفوا الغزالات ديالي. انا كنكتفي بها، كتعجبني تكون الورقة طبقه رقيقه. المهم البنات انا راه كنحضر الورقة في الدار، غير هنايا عيانه شي شوية البنات وما عنديش الوقت باش عاد نوقف عليها نصايبها. انا كندير الورقة كتجي رقيقه ومقرمشه. رجعوا الفيديوهات القدام ولا بغيتو نشارك معكم طريقه من جديد ونشارك معكم طريقه جديدة اللي سهلة مهله، عمرك تكوني صايبتي الورقة وغادي تصدق معاك. والله البنات صدقوني كتجي غزاله الكبيدات ديالي. وبالنسبة للبنات اللي تيسولوا بغاو المقادير، غنقول لكم مقادير هنا ساهلين البنات. هنا كندير مقلة وحده، ما كنديرش قوة الماء البنات. كندير مقلة كندير فيها الثومه محكوكه، واحد 4 ديال الضروس ولا 5 محكوكين، وكنزيد عليهم البنات المعدنوس وشوية ديال البزار والملحه والسودانيه والهريسه. وما كنديرش الكمون الغزالات ديالي، وكندير الثومه بودر والبصله بودر والصوجه، وكندير هنايا الغزالات ديالي زيت البلدية او زيت الزيتون، وكنشحر صدر الدجاج كنشحر صدر الدجاج بوحديتو الغزالات ديالي، وكنزيد عليه بطبيعة الحال العطريه ديال البسطيله والعطريه ديال المهم عندكم شي عطريه اخرى منسمات البنات كتزيدوهم حسب الذوق. ودرت les champignons في الزكتو مزيان، داك الشامبينيون الاسود اللي تيكون كارم البنات في الزكتو في المدافئ، ودرتو في ال hachoir هشيتو حتى ولا رقيق، وزدت ال cornichon حتى هو البنات هشيتو حتى ولا رقيق، وشحرتو مع الخليط ديالي. ومن بعد شديت ال vermicelle الكبيدات وخويت عليها المطايب. نتمنى البنات اللي قالوا لي المقادير ها هما المقادير البنات تقيدوهم عندكم. وشديت المطايب وخويتو عليها، ومن بعد ما صفيتها عاد درتها في واحد الطاسه اللي كبيرة وخويت فيها هذا الخليط هذا. ما شحرتهاش في المقله البنات باش ما كتكسرش وما كتعجنش، يعني هي باقا غتخشيها في الفران، ملي كديريها في المجمد كتزيد ترخى فقط. وعصرت عليها واحد 2 حامضات كبار كيبغيو يكونوا البنات محمضين. وهنا الطريقة الا بقى لك هكا les cigares ديريهم في المجمد على حسب الكمية اللي بغيتي، على شحال من حبه بغيتي، كيجيو عمليين احسن ما كديريهم في البوطه كبيرة وكيبقى شي على شي متراكم. هذه هي طريقتي الغزالات. شفتوا كيفاش هذه طريقه وفكره وحيله، الا بغيتو تسجلوها عندكم. هكا كندير ليهم البنات، وهنا كنوضعهم في المجمد ديالي، وملي كنبغيهم هكا كنجبدهم البنات. هنايا غير شاطوا ليا هادو وقلت غادي نديرهم في المجمد. غير عطيتكم فكرة هنايا، انايا ما درتهمش رمضان، بغينا ان شاء الله كنصوموا داكشي وقلت نديرهم. وهنا جيت نحضر بسيطلات صغار البنات، ها نتوما رانا خدامه بيد وحده وكنصور بيد وحده، قبلوا عليا الغزالات ديالي كيف ما تنقول لكم. هنا déjà عندي ال vermicelle مخلطه مع كلشي، مع الفرomاج، يعني كلشي مخلط. جو رائعين البنات، ما نعاود لكم، جو لذاذ لذاذ بشهادة الناس كاع اللي داقوهم. كان طويل الورقة ديال البسطيله ديالتي هكا، وهي كما كتعرفوا البنات تبارك الله عليكم راه كلكم حادقين. هنايا ملي كتجيكم كثيرة راه كتقطعوا منها بالمقص، سمحوا لي لحقاش يد كنصور بها ويد كنصايب بها. يلا اختي ها انتي الطريقة، كتجيبي غطايه ديال نيوتيلا بحال هكا وكطبعي بها، تكون عندك الغطايه الكبيرة او الغطايه الصغيرة الكبيدات ديالي، وكتجي بحال هذا الشكل هذا. عاد نعاود الورقة المرة الثانيه، جوج مرات كنعاود الورقة البنات، كنحطها هنايا. وهنا الطريقة ديال التجميد حتى هي ديالها البنات باش كتبقى لكم مزيانه البسيطلات، تغلفوها حتى هي في البلاستيك الغذائي حبه بحبه. هانتوما كيف ما غتشوفوا معايا في الفيديو راه موضح وشارح راسو البنات. هانتوما يعني هاد الغطايه ديال نوتيلا صراحة احسن من داك السيركل. عندي السيركل عندي بزاف د الحاجات، ولكن كتجيني هذه عملية زوينة في الطبيان. هانتوما البنات ملي كيشيطوا لكم الوريقات ولا بنتو بان لكم زعما شي حاجة زايدة، راه كتقطعوهم ولا كتخليوهم كتكتفيو بهم هكا بان لكم باش ما تجيش معجنه بزاف الكبيدات ديالي. وكنستمر. ها هي البسيطله ديالتي كيفاش جات زوينة ومتيوله، ما كنحتاج نصدها لا بيض لا بطحين، لحقاش البسطيله راه كندخلوها للفران ما كتقلاش، كنحطوها على القاع ديالها. هنا البنات هذه الطريقة اللي كندير لها، كتبقى كل بسيطله في البلاستيكه ديالتها ما كيتلاصقوش في ال congélateur. ونتمنى اختي وصلتي حتى لهنا ديري لي واحد ال like واحد ال partage، ولا ما مشتركاش في القناة اشتركي كتسايني. ايوا ها نتوما البنات وحلت مع المقص ما بغاش يقطع حتى بيد وحده، سبحان الله العظيم. هلا يخط علينا وليداتنا والله القسم البنات، اي حاجة نقصت في الانسان كتحسي بواحد النقص، والحمد لله على كل حال. هنا البنات هكا كنجمعوهم في البلاستيكات وعاد كنحطهم في البواطه كيف ما كتشوفي اختي. ها هي شتي كتبقى هكا مزيانه في الفريغو. سمعوا لي التقرميشه البنات، هانتوما التقرميشه غير في ال air fryer اللي درتهم، واحد الرشه الزيت طيب غير كيجيو مقرمشين ومكرملين من داك الشرفيع البنات، رائعين. ما ديما نقول صراحة كيجيو غزالين، والتقرميشه يا سلام يا سلام. هانتوما كيجيو مقرمشين البنات، سمعوا. وهنا البنات ملي كنقولوا الرغيفات ديال الشحمه والرغيفات ديال الاقامة والفلفله، المهم كنتفكر الوالدين الله يرحمهم. ماما مسكينه كانت ديما فيما نبغي نديرها كنتفكر الوالدة الله يرحمها، كانت تديرهم لنا بزاف بزاف، كانت تديرهم لنا حتى في ال goûter. وكيعجبوني البنات، نقول لكم واحد الحاجة، كيعجبوني في الغداء والله القسم البنات، كيعجبوني مع براد اتاي وهاد الرغيفات في الفران، كيطلع لك المرقه، يطلع لك الطاجين، يطلع لك ديك الماكلة كاملة في الراس، وكتبغي سبحان الله العظيم احن الى خبز امي. وهذه هي الحريره ديالتي البنات، والله يقبل لينا وليكم. هنا البنات كنت متكيه نهار اخر هذا، وعيطت ليا صاحبتي راسي دارني ما شكيت عليكم، قالت لي يلاه نمشيو نفطروا في قنيطره، وانا جمع الوقفة ما بقاش دارني راسي، وليت لاباس الحمد لله، اللهم لك الحمد البنات. ويلاه معانا الكبيدات ديالي، حنا شادين الطريق دابا قريبه المغرب تاذن، وان شاء الله غنوصلوا مع المغرب نيشان بحول الله. قنيطره قريبه لينا ماشي بعيدة. باش تاخد شنو تاخدي؟ هذاك الشيء زوين معمر بالحوت. هادو باش معمرين هاد les crêpes؟ دجاج. وهادو؟ وهنا يا اختي الناس ديال قنيطره سعداتكم، عندكم بحال هاد المحلات. هذا محل خاص غير ب la soupe وبالحريره وبالحوت هكا وبريواز وبسيطلات وداك الشيء. كيجيو الناس بزاف هنايا صايمين كيفطروا عندهم، صراحة عندهم حوت طري كيف ما كتشوفوا. هانتوما الغزالات ديالي عندهم بايله، عندهم هاد الحميسات هكا فيهم الحوته مشرمله معمره من داك الشيء رفيع. الغزالات ديالي شوفوا كيفاش دايرين، صراحة عندهم داك الشيء زوين. وهنايا البنات خدينا الحريره، ها هي اللي بغى الحريره كياخذها، وخدينا la soupe ديال الحوت صراحة اللي زوينة بزاف غزاله. وتمشي لتما وكتختاري البسيطلات السيجار، كاين عندهم بزاف الحاجات كيف ما صورت لكم، ليك الاختيار كتختاري اللي بغيتي وكيدخلوهم لك الفران. صراحة لذيذة هاد la soupe هادي غزاله البنات زوينة. اختي الناس قنيطره سعداتكم بهذا المحل هذا. صراحة هاد la soupe هادي لذيذه، الله يعطيهم الصحه، عجباتني الغزالات ديالي. ننصحكم الا مشيتو لتما خذوها. البنات، كنا صايمين اليوم اختي وجينا نفطروا، الله يقبل. صافي كلوا فابور ما تخلصوا. الهربة، يلا هربوا هربوا. ومشينا فطرنا هنايا، صراحة عندهم داكشي غزال زوين زوين، الله يقبل وبالصحة فطورنا. عندهم حلاوي بلديين. شوفوا الحليوات زوينين، كيجيبوا لك الكبسولة بغيتي معاهم حليوات هكا. شو غريبة على حقها وطريقه غزاله. وحتى هذه ديال البسطه زوينه. وهادي وهذا الفقاس ملاكي يا اختي كما كتشوفوا. وهنايا هاد البريوات الشباكيه. وهنا جينا ناخذ الحليوات كيف ما كتشوفوا. وهنا الكبيرات ديالي، فيما كنبغي نجي نهضر معكم كيضحكني الزوج ديال الكريم، كيضحكني، كنبقى حابسه الضحكه. يلا كنبدا نهضر ويجي قاطعني ويقول لي شي كلام كيضحك وتنبقى ساكته. في الاخير بقيت كنشوف، شوفوا راه شاده الضحكة غير بزز. الغزالات ديالي، ما عندي ما ندير، هادشي اللي كاين. اللي واخده شي راجل مشاغب وفيه البساله بحال الدراري الصغار هي هادي. عييت نقول له الله يهديك خليني نهضر، ايوا الله يهديه. الغزالات ديالي، هنا جينا خدينا حليوات وجلسنا في واحد الكافي بجنب الواد، صراحة اللي زوينة بزاف. عندهم حليوه بلديه، عندهم les gâteaux، الهدوء وال calme. جلسنا شويه، هضرنا، ضحكنا، دوزنا واحد الوقت زوين مع صحاباتنا وحبابنا. المهم الكبيدات ديالي، هنايا شادين طريق غاده وجالسه كنتمسق مع راساتي كيف ما كتعرفوا، مرة مرة بنادم شوية هكا وشوية هكا. تهلاو ليا في راسكم البنات، وشكرا لكم على الحب ديالكم، على ال commentaires الزوينة والتحفيز ديالكم، والله يحفظكم ليا. مع السلامه، الى اللقاء.